مرحبا بالطلاب والأنسات والأساتذة بأول ساينس يونايتد فيستيفال. أنا اسمي جمال وأنا من سوريا. أنا رئيس قسم الاي تي بشركة سوفتوير، وأنا كمبيوتر ساينتست. هي أنا مديري القديم وصديقي فيليب عم نشتغل على مشروع السنة الماضية. أنا ولدت وربيت بدمشق. لما كان عمري 18 الوضع ببلدي صار كتير صعب بسبب الحرب. كان لازم سافر مشان لاقي مستقبل أحسن وأضمن. سافرت على اليونان بالقارب، واستعملت كل وسائل المواصلات لسافر عبر أوروبا. ركبت بالقطار والباص والتاكسي، مشيت كتير. هالرحلة كانت ببعض الأحيان كتير متعبة، وبعض الأحيان كتير مخيفة. في كتير أحيان كنت مريض فيها، وفي أحيان كنت جوعان، بس بالأخير وصلت على ألمانيا وقدرت ارتاح من السفرة. بس الرحلة ما كانت خاصة، كان لازم اتعلم ألماني. الألماني لغة كتير صعبة، بس بعد ما تعلمتها اكتشفت اني بحب هاللغة. الألماني لغة منطقية وفيك توصف فيها كتير شغلات. بعد هيك، ولأنني كتير تعبت بالمدرسة بسوريا، وطبعا بمدرسة الألماني بألمانيا، قدرت أدرس في واحدة من أحسن الجامعات بألمانيا وبأوروبا. فكرة إني أصير كمبيوتر ساينتست بلشت من سؤالي لحالي: كيف ألعاب الكمبيوتر بيشتغلوا؟ كيف فيكن يكونوا كتير مفصلين؟ كيف فيني أمشي بهذا العالم الافتراضي؟ وانتقلت لأسأل حالي: كيف بيلاقي جوجل هيك شغلات كتير بسرعة؟ كان دايما بدي أترك العالم شوي أحسن من ما لقيته. ولأني كنت دائما مهتم بالعلوم، ودائما مهتم بإني أعرف كيف هالعالم بيشتغل، اخترت إني أدرس كمبيوتر ساينس وفيزياء. أكتر عالم أثروا علي من أكبر أمثلتي بالحياة هن أمي، اللي دائما شجعتني لأعمل كل شي بقدر عليه. دائما ذكرتني إنه ما إلي حدود. طبعا أبي، اللي شفته عم يشتغل ليل ونهار لأنه آمن فيني، وآمن إنه فيني أعمل شغلات عظيمة بالمستقبل. أثناء دراستي مرقت بكتير أيام صعبة. في كتير أيام شكيت فيها بحالي، قدراتي، ومستقبلي. بس مديري القديم وصديقي فيليب كان دائما عنده كلمات شجعتني لأرجع على المسار. رحلة إني أكون كمبيوتر ساينتست كانت مليانة بالحواجز. اضطريتني وقف تعليمي لسنتين بعد ما تركت بلدي، وكان شي كتير صعب إني أرجع على مقاعد الدراسة. هذا الشي طلب مني كتير من الانضباط والالتزام. الدراسة بلغة غريبة كمان كتير صعبة. لما كنت أدرس أنا ورفقاتي كنت دائما طول أكتر شي، بس مع كل هيك دائما خليت في بالي الرحلة اللي عملتها والحواجز الكتير اللي تجاوزتها. وهذا الشي دائما ساعدني آمن أنه هذا التحدي هو بس حاجز جديد رح أقدر أتجاوزه. رحلتنا ممكن تكون عن جد كتير أصعب وفيها تحديات أكتر من رحلة اللي حوالينا، بس هذا بس دليل على أنه حنطلع منها الأحسن. أنا كتير فخور بكل واحد فيكم. حتكون رحلة طويلة، بس رحلة كتير جميلة. شكرا لأنه سمعتوا قصتي، وأنا كتير متطلع لأشوف مشاريعكم بالساينس يونايتد فيستيفال.